هل تعلم أن الفهد الصياد لا يزأر مثل الأسد؟ نعم، رغم مظهره المفترس وسرعته الخيالية، فإن الفهد الصياد لا يستطيع الزئير، بل يصدر أصواتا غريبة تشبه تغريد العصافير أو زقزقة الطيور. وعندما يرغب في التواصل مع أمه أو إخوته يطلق صفيرا حادا يشبه صوت لعبة صغيرة، والسبب في ذلك يعود إلى تركيبة حنجرته، فهي تختلف تماما عن باقي السنوريات الكبيرة. تخيل مفترسا سريعا كالصاروخ، لكن صوته كالعصفور. سبحان الخالق، قوة في الهيئة ونعومة في الصوت. إذا استمتعت بالفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة